باركت ولدك؟ ولدك كان فقيه، كان كوميسير، اش خلى باش يطرح عم ولدك؟ هالدرية ما جاتش وقتلت لك ولدك. منال عطيش لقيت المجرمة اللي قتلت يا ولدي، لقيتها. انا والله جا بغيت نفهم الماضي ديالك، ولكن عاودي لي اشنو كاين؟ ما قلتي لي والو. اي فوا جا بو حميد مشيتي انت ما بقيتش فاهم حتى شي حاجه. سوا بقيت في ولادتي، سوا مت الموت والحياه هذه. ما عرفناش شكون صابو حاسبك ولدي، ما عمرك ما تسمي ولا ديك السميه. امين هادشي اللي لقيتيني كنفكر فيه. جاد لي بغا نكبر الدراري، والدراري وعار وانا بوحدي. يا بنتي غصبريش غدير هادشي اللي كتب عليك الله، اقسم الله راه كيتصرف. ما كنديرش حاجه في الكوزين سمعت الصفاره كتصفر. خويا ناصبا مريقه شويه، قلت نصبها بكري دابا راك عارفه شويه كيتموجي العزايه، نغدي بو حميد بكري ديك الجوج كنكون مساليه تلاجه ويلاه تكافي مع الصواني. واش غدير يا بنتي؟ غصبر وصافي، انت بقيتي قاده على طياب لعتي حاجه ومع التكون راه ما عنديش كيف نديرو. بو حميد خير وصادق عليا ومغطيني ومخصرش ليا، كون كان شي وحده كون تكركبني، ولكن دابا عرفتي اش داير لي؟ شد الخوص يجي يقسم معايا، عرفتي ما عمرو اداني. شو دابا الناس كيقولوا راه ساكنه مع شيخه، انا ما عالمينش من القلبش فيه، راه ما عندي فين نمشي. وشيخي ما نكذبش لكم، الاطيب خط الله دير ليا غاها، ما عمر لي رضا كلشي. الناس كيشهدوا عليا كيشهدوا لي، الله يعمر لي رضا. انا بعدا شفت تعيت كنقول كون غا ولدو اللي مات، انا بغا كيقولوا اذكروا امواتكم بخير، كون غا خرج لي غا شويه. لا ما كاينش بحال هكا. شوفي هذاك الله يرحمه، الله يوسع عليك، شي كتب لي الله وموتكم كتجوز على الرحمه. صافي بنتي ما درتش حاجه في بالك، الله يصبرك والله يعطيك الجهاد يا بنتي باش توقفي. اما با حميد راه كيبنتو، ما معتبركش بانك غمرت ولدو. ايه واش غنقول؟ الله يرحمه ويوسع عليه، وانت الله يخليك. خليتك على خير بنتي، غندوز دبر كتغدي معاه. لا بنتي لا والله، والله بلا ما تشكي راسك، تابعني شحال من حاجه تابعني والله العظيم يا بنتي. الله يعشر خطواتك الله يعاونك، والله يصبرك يا بنتي، الله يصبرك. امين حبيبتي، امين امين. سدي معاك الباب ديال تحت خالتي. ولي شنو هاد الشيء؟ قال لي انا قريب نوصل، واش انت باقي ما جاش؟ ما فهمتش شنو هاد الشيء وقع لي، ولا بزاف وتعطل بزاف، وما هي ساعه ما هي ساعتين. واقيلا هو اللي جا ناض نحل. لاباس عليك؟ هانيا توحشك ام ولا لا توحشك؟ كنت قبل انا كنتسنى خلاتي. كارك شي عارف. دخل دخل دخل. بسم الله. توحشتي في الدار خايبه بلاديك. دخل وليدي دخل دخل دخل. ويلا توحشتك. خير ما مشيتي وجيتي دغيا؟ وانت راك عارفه الوالد راه موت محسن، والله الا بقى فيا مسكين والله العظيم. ويا ودي كاع بقى فينا، والله اثر فينا داك الدري زعما ضريف، الله يعمر ليه الدار. كلشي كيقولها فيه زوينه، ما فهمتش انا هذيك الطريقه باش ماش ما دخلتش ليا راسي والله. انا بحالك كندي ونجي في راسي كنقول هذا السيد ما داير والو مسكين، وهذه السيده حتى هي الطريقه باش مات بيا، كون مات موت عاديه ما يبقاش فيا الحال. وباش نسولك الوالده ما عرفتش شكون قتلها وما جبتيش اخبار. اولي اش غنقول لك؟ انا ما كيقولوا قتلاتو شي مراه، هادشي اللي سمعتي انا والله اعلم ثاني، ما نديش التقليد. وهي راه الله اعلم، ولكن اللي كنعرفو انا هو يمشي وراء ابو البنات. مولاي تذكر امواتكم بخير، انا ما بقاش فيا والو، الله يرحمه الله يوسع عليه. ما بقات فيا غير ديك المراه مسكينه اللي خلاها حامله داك التيلاد اللي تزاد، تزاد يتيم، ما شاف با ما فرح بيه، ما كبر بيه، ما عيط ليه بابا، هذاك هو اللي بقى فيا وليدي انايا. وهي الصراحه حتى هي عندها الزهر اللي ساكنه مع شيخه، بعدا راه مكوفي على شويه، كون كانت ساكنه راسها ولا كاريه ولا تتلاح للزنقه. راه بصح بعدا داك الشيخه الله يعمر ليه الدار كيعاود عليه مهلي فيها، دايره بحال بنته.
وليده كلام كثير ما ديرش ديال يما بغا ندخل ندوش ما دير عيان وي حتى بقيت عارف بالهضره الا امي لا كاساتي وتا تبدل حوجياتك يلاه سير مسكين الله يرحمه ويوسع عليه هادشي اللي غنقول بو حامي السلام عليكم كيداير بخير الحمد لله كلشي مزيان اللهم لك الحمد لله وبنت ليام هما وما بو حامي ديما كياك لاباس اش غادي الهموم اللي فيها ديال الموت ديال ولدي الله يرحمه واه والله الا كاع بقى فينا مسكين كان دري زوين صراحه انا لله وانا اليه راجعون وبغيت نسولك هذيك مرتو كي غاده مسكينه مزيان من لا الله يعمرها راه شهر هذا ان شاء الله رضى الله مسكينه حامله حامله والله يفكوا حيل على خير امين وليدي هادشي اللي بغيتي الجنه هادشي اللي نطلبوا لي متوال الجنه الله يرضى عليك وانت ما دير في بوالك لا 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 الحمد لله وليدي الله يرضى عليك امين ابو حامد الله يرضى عليك وليدي شكرا ماشي مشكل مسكين الله يرزقها يستر حتى هو جات صعيبه مات ليه ولدو خلى ليه مرتو حامله الله يدير ليه شي شاول ديال الخير وصافي السلام عليكم كيداير بخير لاباس عليك من الجديده ديالكم انت اللي كتسيق الدروج كانت واحد السيده هنايا ما بقاتش المسكينه عيانه شويه وجات تخرج في البلاصه سمحي لي وحاشا نقدر ندوز باش تسول اخويا واحد الجاكيطة في الصح واش ماشي ديالك جاكيطة كحلة ديال الدجاجين راه الوالده مشراشه ونساتها شكرا لك بزاف اللي طرا جالي قبل نقدر نطلع نلبسها نقطع من الصح وندوز نشوف الوالده انت كتسكن هنا هنايا شكرا لك حاشا بخير الحمد لله صحتي شويه احنا بغيت نسولك ايه شنو هي ديك الميناج الجديده هذيك الجديده جات الجفاف عندنا الدروج وتبارك الله حيت كاع حاره ياك عادي سم ديك ربيع اللي كانت وهي صراحه ديك ربيع كانت كتخوع عليه مع الماء وتزيد عندو الجفاف خارج بعدا ما فيها جاري لا صالك ولا حتى حاجه الا تبارك الله مقيه مقيه بزاف حتى الدم اللي فيها انا ديال المسكين ديك التمر اللي كدا وراه حتى واحد ما كره المهم فشي لعن الله شنو داير بيها وشنو واقع لها راه ما حدا جات وش جفه في الدروج الا وتا تحزات وخاصين الفلوس وهي ودي الخبز راه حار الله يكون في عوانه وصافي بنت نقيه ماشي ديال ديك التمر ماشي ديال الدروج ولكن مع الله شنو بيعتها هي من بعد كتاكل طرف الخبز بداك الرزيق والمهم شي اللي عليك ديري مره مره ملي تبان لك بحال هكا عيات ولا شي حاجه قرعات الماء داكشي قسمنا عطي ليها انت شوف المهم تخممش انت يعني راه كيبقاو فيه بحال هاد البنات مساكين كيتكرسوا وايا راه كيف قلت لك ما حدا مسكين جات تشوف الدروج الا وتا محتاج الا على مسكين بعدا كتقطع لي قلبك تبان لي مكفي في ديك الدروج راه كتكون كتكون كتحك بالنية ماشي هذيك خيتي والله الا بالنية كتكرطهم بحال كتكرط دارهم والله العظيم وانت انا راه طالع شهر ما عطيني السلام عليكم وعليكم السلام ثلاث سنين قلت لي لا وعاودت من ورايا شي حد اللي كانش انا طالع ملي كتجي للدار مسوقه كتجفف ولا حتى تقطعك طالعه شاده النية فينا والله ما كنعقل عليها وبينك يا بنت الناس واش غنقول لك الخضره حرك لك الكوكب ديال الله يسهل على الجميع وصافي هذاك الشيء اللي كاين المهم ان شاء الله يدير لي فيها خير شبعت الموسم سير كيعجبني تقطع تيه اليوم خاتي كاع نكمل تفرج معاك انا ما عندي ما نصافي نسمع بنتك كي هنا بغينا نصب واحد الكويز ديال العشوب ديال الدجاج كاين شويه من هاد العشوب عندك كثيره زعما ماشي اي عشوبه بو حميد هادوك يعاونوا بالعكس في الولاد راني عارفه شنو كنشرب فهمتي علاش انا بغيت حفيدي ان شاء الله يجد بصحه وسالم حفيدي محسن هذاك الشيء علاش محسن بلا ما تخليني نجعل بو حميد ولدي ما عمره ما غيكون سميته محسن وبلا ما ديرها في بالك شويه هكا شويه انا ضروري حفيدي بغيت يكون محسن على سميت ولدي ولا ولدك ما عندناش ليش نتفكروا ولدك مات هنانا من الله ما عندوش كلشي بقى في الدنيا كيدير الخبائث ما عمرو درت حاجه مقاده انت ما عرفتش بلي اذكروا امواتكم بخير ايه انا ذكرتو بالخير ولكن ما تبدوش ليا ما عمرو ما جبت ليا داك السيد ولدي ما عمرو ما نسيتو سميتو سميت داك السيد هادشي غادي تبردي ان شاء الله انا هادشي شربي دواء شربي دواء سمحي لي شربي دواء من بعد انت كنقول على بالي انا معترض بحال بنتي بحال هذا بنتي سامحني ما قصرتش مع عمري نغوت عليك ولكن الله يرحمك يا وليدي
سوا بقيت في ولادتي سوا مات الموت والحياة هذي ما عرفنا شكون صابر حافك ولدي ما عمرك ما تسميه ولدك سمية ولدك ما دايرش فيا الزينة ولدك مأذيني ما بغيش ولدي يخرج بحالو ولدي باغا ربي أحسن تربية الله يرحم لك الوالدين أبو حامد هذا هي وصيتي الوحيدة صافي أنا مزوجة اسمح لي أنا اللي خطأت معاك صافي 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 اسمح لي يا أبو حامد صافي بنيتي صافي أنت ربك منها صافي اسمحي لي صافي عاكوني هاني ندير تلاحي شوية أنا وما خلتها عصبت شي كنحس بهذا الوجه هذاك الكيس واه كان نجيب لها بحيرة هكا شكون نخرجو بخير هكا شكون تفضل السي حامد كيداير لاباس لاباس الحمد لله لقيت بشويه الحمد لله الله ما عندنا نفس كنا تعبنا شويه كنبقى معطره على رفيقي واجب لكم شويه سيرفيس على الصخونه تبارك الله يخليك بارك الله فيك الله بنيتي مالك سلام خالتي مبروك عليك العزر يا بنيتي الله يبارك فيك كيف بقيتي شويه دابا الحمد لله الحمد لله ولاش معذبه راسك شويه تركيزي بنيتي راه باقا سخونه نحط هكا عندك حط عندك بو حامد عندك تفصيل علاش معذبه راسك شي حاجه صافي سمحوا لي والله شوفي انت ديما خيرك صادق مفكراني بجواجي مفكراني بولاتي مفكرة في اي حاجه الله يحفظك ليا الله يحفظك ربي لما كيشبه تبارك الله كيشبه لك خايش لا كيشبه باه الله يرحمه خارج مغيمض بحال مو دابا ملي جبتي باه اييه الله يخليك ساعتك الا ما طلبها تسمي على ولدي محسن اييه ما قلتي حتى كلمه العيب ما فيها حتى عيب لا سمات على سميت ولدك الله يهديها وصافي خالتي لطيفه جبتي الرفيسه الله يخلف عليك اما باش تدخلوا سميت ولدي هذه ما يمكنش وهاد السميه بالذات ما غتسماش ابنتي منال تكيش على راسك باقا نفسها راه فحال سميناه محسن فحال سمعنا حنا بغينا فحال البركه ديال ولدي تبقى معنا نبقى نفكر ولدي الله يرضي عليك ابنتي وراه ما يخصك معايا حتى خير بركه ولدك ولدك كان فقيه كان كوميسير اش خلى باش يطرحم ولدك بو حميد كنقول لك ديما عزيز وغالي وعلى الراس والعين قفص ولدي شويه على الراس والعين ولكن باش توصل لهاد النقطه لا انا نهار 7 ايام غنحيد حق الله وغندير داكشي اللي قسم الله لولدي وغنسميه سميه ولا غنسميه محمد ما كاين محسن منه وما تناقشونيش ديك السميه ما تدخلش لهاد الدار مات الله يرحمه شويه عليك بنيتي مابقاش نعاود نعاقب هذا باش مات ويعذب سمي اللي بغيتي يا بنتي صافي سمحي لي ديالك ديالك ودير فيه ما بغيتي يا بنتي انا حاسه بروحي وخالتي لطيفه رانا اللي معذبه وخالتي لطيفه راه ما حاس بيا حد ولطيفه واش كثر من الجد هذاك الشيء دوز عليا الجحيم الله يرحمه لك الله يرحمه ويستر لك الجبدي شوفي دابا شتي عيناتك الله يخليه لك الله يطول لك في العمر باش تربيه وتكوني به هذا هو الفضل شي هذا هو الفضل منه ما يجوز عليه هو غير الرحمه استغفر الله العظيم وصافي الله نسقي بدك شي ترفيسه اللي جبتي ما باغا لا رفيسه لا عفاك بغيت غير والله شوفي عيشك كتهز عليك خالتك لطيفه خليني نجيب لك صافي الله يرضيك انتي ما حس بيا واحد ما عارف الازمه اللي دزت واحد ما عارف هو سبابي في خلايا مع والديا احسن ما عندي مشاو دابا بغاو حتى ولدي يخرج ليه مستحيل لحدي في الحياة عمرك ولدي غتخرج محسن عمرك ولدي غتخرج بواك ما عندكش بواك بنان هي باباك هي ماماك هي كلشي ولدي هي كلشي بنيتي منال عطيني لك الرفيسة مبغيتيش تاكليها أنا نجبدك شوية البيبي إلا فيها مزيان نبغيتي شوية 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 على راسك على وجه هداك التينات شغتربعيه القيس رخفي رخفي على راسك بنيتي بنتي عندي ولاد سنين خويا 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 خويا
نيتي اللي ممكن هذه الحاله كلها دايره في راسك باين لي مخبيه شي حاجه باينه في قلبك وفي عينيك. الحزن كيطر من عينيك بنيتي. خويا ليا قلبك انا رحم ميتك. ما دافقاش وشي وما نعاودوش. شو يا كابيتي انا شو وشتي عليك دابا كان شنو وقع ضربك مشان اخويا بغى يدوش ايه البابا سالي تقول لي الزاد مول الحانوت انا ما لقيتش بقيت كنقلب ما لقيتش الكابيتي بقيت كنقلب قال فرصك الفقيرة محسن ويشدني صافي والله العظيم محسن راجلك تكرفص عليها واحد الخلاف لا مش الشيطان الراجل بعد حيوان الشيطان الراجل يكون شدني حيوان كون رحمني الله يرضى عليك وهو ما رحمنيش وخلاني ديك الشوهة وعريانة بالزرقاء الله الله يرضى الله الله تبغيش العدوك حب لك بنيتي هزاتي كل شيء بقلبك هذاك الشيء ما بغاش يتنسى ليا هذاك الشيء ما بغاش يتنسى ليا صافي بنيتي ما درت حاجة بلاك وانت اخبر والديا زعما ما نجيبش لي الشبهه وعندي خوتي كبار مني نتزوجت بيه دوزت العالم كثر تكفز علي قبليتي من تما عرفت انه هو عنده شي مرض مرض نفسي بقى يتكرفص على الدريه كيتلدد مرض نفسي انا اللي مرضت انا اللي مرضني في عظامي انا اللي كددني انا اللي كنشوف وكنتفكر الصوره الاولى اللي ما حلش فيا الله يرضى عليك عمرك تقولي لي سمي ولدك عمرك تجي تجبدي لي هضرتك بنيتي دابا لا ما عمرك تبقي تقولي لي خلي شي حاجه ديالو عمرك تولي تجبدي لي الصوره يا بنتي ما كنعرفش شي حاجه مستحيل كنحمد الله حقاش مات اما كنت غنولي غادا الحبس بسبب وشي نهار استغفر الله استغفر الله مجوز علي غير خلي من صافي الله يرضى الله على بنيتي صافي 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 السلام عليكم كي دايره بخير الحمد لله لاباس عليك سمح لي واحد دقيقه لك من وقتك نعم ما عندكش شي حاجه دابا صافي تخدمش انا غدا في حالي صراحه فاطمه الزهراء ما كذبش عليك الا جبت شي نوم ماكراش نمشي نعاود بها للقهوه نهضروا شويه فين نمشيو للقهوه ياك ما بنت لك شي حاجه من غير اللي في بالك لا ما تفهمينيش غلط قلت زعما غير انا وين معقول نمشي نحاول نوري في كافي نهضروا شويه سبحان الله نفس الاسطوانه انا وين معقول نجلس في قهوه بحال بحال كم صار الله الا فهمتيني غلط وحق الله انا قصدي شريف الله يدير لي فيها الخير وصافي بو حميد اهلا ولدي كي داير بخير حبس عليك كلشي مزيان الحمد لله مالك حمد مالك هاد الدريه بو حميد اش نقول لك كتعجبني وقفتها قلنا راه نديروها قهيوه وانا راه هو المعقول نقولك صراحه ما كانش بوك مادام دارت معاك الطريقه عافيه بنت الناس بغات تدخل عندها من الباب ماشي من الشرجم واه شوف غنتوكل على الله وقلت لي بو حميد انت خيطي بيطي كتقلب مالك ياك لاباس موضوعك قديم وطويل عندي واحد شنو واحد السيده وكنقلب عليها هادشي هذا هو اللي مشات لنا هادشي علاش كتقلب على شي وحده اه نعم وباذن الله غادي تلقاها باذن الله الله يكثر خيرك اولي الله يكثر خيرك ابو حميد اسمح لي انت اسمح لي شكرا جمع حطهم قادين كلشي قالب بيتو كيمرونه ديما أنا مش غير اعتمد على راسو الدريان انا اعتمد على راسي من الان فصاعدا نعم اشنو كنت نقرا امي وانت شو بيتك كيدير حال حتى شو غادي نجيب لك العلاج قاد ليا بيتي وغطرف لي حويجاتي كاع ما درتش ديالها شي خدامه وليده ايوا غادي نتزوج على سنه الله ورسوله ايوا داك هو النهار الكبير الله يكمل بيه خير شكون سعيده الحظ مولات المينار عرفتيها هلا فاطمة الزهراء اللي كيجي فهاد الدروج هي هاديك واش غنقول لك البنت الله يعمر ليها الدار وداخله سوق راسها هذاك الشيء اللي خلاني انا نزعم ونتوكل على الله دويتي معاه بعدا دويت معاه وانا وياه مفاهمين ايوا صافي لك نتوما مفاهمين ما زيدكم الخير اولدي عارف كان الوالده ما غاتبغي ليا غير الخير
غير هي كيبان لي نعطي على با حميد يمشي معايا بمثابه الاب ديالي. انت راك عارفه الواد متوفي الله يرحمه في هذا النهار ديال اليوم، ما كانشوش يكون معايا، نعيطوا ليه يحضر معانا، شنو بان لك؟ وي ها ولدي كون كان باك دابا غادي يفرح بك بزاف، ولكن الله يرحمه يوسع عليه ما عندنا ما نديرو. اه ماشي مشكل اودي، نعيطوا للسي حميد ويمشي معانا وراه حتى هو بحال مثابه الاب ديالك. الله الا ضحكتيني الواليده، انت فين غيمشي معنا با حميد؟ راه با حميد غيجي عندنا، انت راك عارف الدريه اللي غنتزوج بها مسكينه مقطوعه من الشجره، اش كنعاود لك انا من الصباح؟ تيكيبان لي الولد العقل عندك ما عاد فين غيب. والله العظيم اودي عقلي راه مابقاش كيركز ليا، واش المهم الخير فيما اختاره الله. هذاك الشيء اللي كيعلك بيا خير، هادشي اللي غادي نقول لك انا والسلام. انا اهم حاجه عندي غير نمشي ملي راضي عليا وموافقه على هادشي، هذه هي الدنيا وما فيها. صافي ولدي مادام انت مقتنع بها وباغيها وفرحان بها، الله يزيدكم الخير. الله يتاويكم الخير اولدي. يا ربي امين. انا غادي نوض دابا نتصل بالسي حميد ونشوف واش مسالي هاد العشيه باش نغيزو الامور. صافي سير الله يلا انا شي شي مهمش. الله يسهل عليك اولدي، الله يكملك بعقلك والله يسهل عليك والله يفرشك برده ويغطيك بيه. يا رب السلام. كنت هو مسالي اليوم عرب بو حميد فين بخير كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. ياك ما نوضتك من النعاس واقع لا؟ اي والله يقبل اودي با حميد. قول لي بغيت نسولك واش مسالي هاد العشيه هادي تقريبا مع ديك السته؟ ما كاينش مشكل نسالو بارك الله فيك، راه هادشي علاش قلتها لك. ها انت شوف راه شفت واحد بنت الناس وبغيت نتوكل على الله وقلت تجي تحضر معانا. الله يكمل بخير انا موجود. صافي نعول عليك ان شاء الله. وها انت مع ديك السته كيف قلت لك لبس حويجاتك وجي راه غتلقانا حنا في الدار. شكرا لك بزاف ابو حميد، اسمح لي برزتك. اكيد مشكل. بارك الله فيك. يلا خليتك الراحه. مرحبا بك الحبيبه ديالي، وديري مهمتك ولا خصاتك اجي قوليها ليا. راك وليتي معزتك من عزه مروان. الله يحفظك اخواتي. قالتها لها قلت لها شوف الوالده ما تلقاش معها المشكل، واي حاجه خصاتك راه غتلقاها هنا في الدار ان شاء الله. والله يكمل عليكم بخير. امين بزاف والله. وديري لي دابا انت مع يتيمه. ديريني انا مو انت، ديريني انا اختك، ديريني اي حاجه بغيتيها جي عندي ما تخميش. بغيت نسولك انا الوالده كي جيت كنعرف نختارها ولا لا؟ لا تبارك الله الطبق ديالك الرافع ما عندي ما نقولو. زاله تبارك الله عليها صراحه زينتها. انا عندي لكم شي حاجه بغيت نقولها مادام معتبريني بحال بنتكم وتناول معايا المعقول. خذي راحتك حبيبتي، خاصكم تعرفوا عليا كل شيء. اي ماشي مشكل، اي حاجه ضارك وباش تقوليها لينا مرحبا. الف مرحبا. قلتيها لمهمتك وبقات في قلبي. الله يحفظك اخواتي الله يخليك. الحاجه اللي بغيت نقولها لكم ما كتعرفوهاش عليا بلي انا راه قاتله واحد السيد. قاتله واحد هويلي غلط والله بالغلط، راه ما كنتش قاصده نقتلو هويلي. يعني شتي جبتي ليا مروان؟ كيفاش قاتله واحد بالغلط فاطمه الزهراء؟ انت انا نشرح لك نعاود لكم كل شيء، ولكن انتم اللهم ما كنتش قاصده نقتلو راه صافي. سمع عندك ما تشرحي لينا، كنت تقول لي نهار اللي تعرفش عليك انا الهضره وحلت ليا تجيب لي مجيب لداري مروان. انا والله ما كنت قاصده نقتلو. ها ولا غادي انا بغيت ندافع على راسي، انا بغيت ندافع على راسي. ماما ما كنتش قاصده والله. هادي غتكون مش ولادكم. شتي صافي سكتو راجل جا سكتونا. دخل ابو حامد دخل. الله السلام. دخل ابو حامد مرحبا بك. مالك شويه عندك مالك؟ فين كتعرفو فين كتعرفو؟ بو حميد غيحضر معايا بمشابة الأب ديالي. لا مستحيل، ميمكنش ليا نبقى في هاد الدار نهائيا. مالك بو حميد شتو جا ومشى؟ يا ويلي يا وليدي، تا ما فهمتي والو، أنا راه وليت كنتلاجل في الهضرة. تا اللي عندو هاد المصيبة في الدار باقي يجلس، تا راه جبتي ليا إجرام في الدار، جبتي ليا المصيبة في الدار مهزلي ملي وقفت في الهضرة. اولي على يا ولي خليها تمشي يا مسخوط الوالدين. تا مصيبك حلالي، تا فين دبرتي عليها؟ ما فهمتش انا امي، تا قلت نتوكل على الله ونتزوج ونساقط انا في دارنا تيخرجوا لي المشاكل من الجن. تا شنو المشاكل هادي؟ راه مصيبك حلا زحلا، اش ليك حلا زحلا؟ صافي امي مرضى بها. صافي سكتي. انا سكت، انا عارف اش غادي ندير، غنتبعها وغنشوف هاد الشيء فين واصل. قاتله روح قاتله روح. اش خلات الرجال؟ سكتي انا غير غديتي ولا انا غديتي ولا انا غديتي. السيد تا هو جا، ها هو تا هو هرب. ها الله شنو شي مصيبه اخرى دايره. منال منال عرفتي اش لقيت؟ الموج
قتلت يا ولدي لقيتها. اش بعدي نمشي معاك والو معاكش الحرقه اللي باقا ديالي ديال ولدي في قلبي. وحميد لقي مني وحميد اسمعني اش واقع؟ صافي انا نقول لك اش واقع. اويلي هذا اش باغي يدير لنا شي مصيبه اكثر من ولدو؟ والله حتى باغيك بالماضي ديالك ولكن عاودي لي اشنو كاين ما قلتي لي والو الا انفو جاب بوحميد مشيتي انت ما بقيتش فاهم حتى شي حاجه. عرفت شي محسن بات بوحميد؟ اه مالو محسن ود بوحميد الله يرحمه مالو؟ هذاك هو اللي قتلت. انت اللي قتلتي محسن؟ انا اللي قتلته. انت ما عارفش حقيقه محسن كيبان لك محسن صاحبك ضريف ولكن هو ماشي ضريف هو ولد الحرام. يا بالله كيما قتلت لي ولدي وحرمتني منه والله تنتقم منها في هاد اليوم. اويلي تحيد موسى بوحميد. خلي سوق راسك بوحميد. خلي سوق راسك مصيبه. اويلي حتى واحد ما كيفهمني انا شي بحالاتي حسن شديتك وختلت ها النهايه ديالك غتكون عليا ديالي. بوحميد انا مزوكه غير اسمعي ما كتقدرش والله انا بلاصه لا حاجه شني انا بلاصه شني انا بلاصه وحامي ولا ما كان العسل غير اسمعني شبي حاجه تقول لي راه نقدر نكون انا اللي غنقتل لك ولدك غير اسمعني غتسمع واحد الحاجه غتبدل لك رايك عطيه لي هانت يلا بوحامي يلا واخا لا ما غتهربش على حسابي الله يرحم لك الوالد طلق اجا بوحامي طلق مده ما نقلب على طلق ما كتقدر ولا ما كيتقدر تقتلوا لا هانت اجي دور اسمعني ما غتهربش اي وقفه اختي الفاري وهادشي ما تخافيش اسمع بوحامي هاد الدريه ما جاتش وقتلت لك ولدك وعلاش قتلاتو علاش انت خويا فين غنزيد معاك واش تلاق مني واش انا كنعرفك فين غنزيد معاك واش خاوتي بزاف زيد واش تسطيتي ما غنمشي معاك حتى شي بلاصه بعد مني اليوم غنفاري ود المشكل انا شنو غنفاري واش تسطيتي شي بعد مني راه غنطلق لك بعد ما غنمشيش معاك شي بلاصه وطلق مني طلق مني طلق مني واش غتعرف تشي لودي هي كدابة هي منافقة اسمعني ماشي كدابة ماشي منافقة اشنو انا اللي كدابة ومنافقة اش دخلك بنتي هادشي انا اللي خزنت ولدك هي بعدا لقات راسها قوية ودافعت على راسها حافظت على شرفها اما انا دار فيا ما بغى وخلاني بحال شي كلبة عريانة وتشوهت مع والدي ودابا والدي ما كيشوفوش فيا بسبب ولدك اللي قتلني ولدك قتلني وانا بقيت حية قتل لي الداخل ديالي انا دابا كنكره الرجال ما كنحملهمش بسبب ولدك ابو حميد اما هاد الدريه بريئه بريئه ولدك لي مجرم ولدك لي مجرم وربي ما غيسمحش لي والله ما غيغفر لي ماشي ها انا الاولى ولا هي الثانيه بزاف ولدك منه معداد غير طاح بهادي ابو حميد ابو حميد هو الله يرحمه ولكن هي شوف بقى صغيره غادي على حياتها خافت عندي بنتو الثقه ديالتك صافي بنتي انا مستعد نتنازل لها في المحكمه بصح صافي بنتي صافي سمحي لي انا كنتسناك المسامحه دابا قلت له غادي على حياتها الحمد لله ما وقعنا في شي حاجه كبيره صافي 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 شاش من ديار وشوف سلبس ديك الكرونه داك الجوادر الكرونه اللي كيشعشع اللي كيبان لك هي واعر ومن بعد تعش في الجعد باش حمر لي وجهك قدام الناس راه غنحمر لك وجه غير بغيتش من المناسبه وجه عندنا شي واحد انا ما عارفه يا ودي غاسمع بلي دير غنيتك في الله ونيتك فيا وربي ما غيخيبك شي غاسمع بلي غنيتك في الله ونيتك فيا وربي ما غيخيبكش يلا نمشي جايين هما سير سير الله يسهلك وديا تصبح وديا
مرحبا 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 بك بنيتي. مرحبا مرحبا. قولي اش تمر وين تعطل؟ لا هو جا صيفط ما يبدل حوايجه. ايوا صافي. وعيطي لي شي دغيا لطفافك. مروان انت فين تعطلتي؟ ها هو الوالد ها هو جا. صلاة وسلام على رسول الله. إلاش جا إلاش يا سيدنا محمد. الله معاش جلالي. تزغريش عندك الوالد جيتك ودابا الله يبارك فيك. بغيت نسولك كيفاش مبروك ابو حميد؟ نتوما جايبيني حاطيني هنا هذه مع الدخله ديال تقول لي بدل ما فهمتش والو. غتفهم وليدي توكل على الله. اشنو غادي ندير؟ ايوا شوف هذه عروستك يا ولدي. عروسي؟ اي عروستك. كيفاش انا ما فهمتش والو؟ شوف دير النيه وربي ما غيخيبكش. توكل على الله. شوف هاد البنت اللي سي جبت لي انت وبو حميد ما يكون على الخير. غادي يحكي لك واحدك حنايا. قول بسم الله. قول بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. فاطمة الزهرة؟ ما والبنت صدمتي. صدمتي حيت كنبغيك يا فاطمة الزهرة. وعلاش يا ليل بليتيني بالتخمام نتمشى وسط ظلام مسافر بلا قنديل مهدود الحيل نعفر في ليام طريقي مليه رسام.